فجرا جئت بعد. السلام عليكم الزنفلة والحريص واللاشينينو. مرحبا بكم خواتاتي، مرحبا بكم القناة تاعي، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. اليوم ان شاء الله باذن الله نديركم انكيش بالاخر اسمه بليزيبينا. هنا عندي بسم الله على بركة الله، هنا عندي البولي، بصل، معدنوس والثوم، زيد عليهم فلفل كحل، اسلخني فلفل بركان، اسلخني الملح او ديك الملح، نديرو شويه الزيت، خلطوا كلش، شعلوا على النار، خلطوا كلش ونخليهم يطيبوا. نخلط هكاكي كلش حتى نجرب لنا يفسيوك البصلاكي. هذا المعدنين راه البولينير يقلو، بعد ما حطينا البولي يتخلى. هنا ندير لكم لاكيش بلا بات صابلي صالي. هنا عندي 150 غرام دو بور، 150 غرام زبده، ضربنا عليهم جوج بيضات، اسلخ بسمك باللالين، زيد عليهم غرفه تاع مايزينا، زيد شويه زيت، قيس 3 مغارف، نديرو لها الملح باسكو سي با سالي، نديرو عليها الملح، شويه فلفل كحل، نخلطوهم ونجمعوهم بالفرينه. حاولي بعد ما جمعنا لاطا تاعنا نخليوها ترتاح شويه، حتى جلسنا على الفرينه تنجا ترشد الفرح، نديروها بلاستيك نخليوها في الثلاجه تنجا داخل نقسمو تنجو في الشداد. صافي نكمل الوال. مثلا اسمع لقيت خدمة لا بيشاميل، لقيت خدمة غنجاو في الوزي سميت غنجاوي الزيت، درت مغرفة زبدة، زوج زيت، خليوه يدوب هاد الزبدة باش نديرو الفرينة. نديرو برك قسم السخينة، نخلي كان شطح لاصوص بشاميل الحوايج الى كيشادي ومن بوليه دو فينيل صفر هاولي كيفاش غادي يتقلب غردو. نديرو غرفة شويه تنجاسد، هو الفرينة هادي طيبتها، غادي ندير عليه الحليب، نخليو هادي الفرينة طيب شويه. هاوليك بعد ما درت مغرفة ونص فرينة تاع لي كاس ونص حليب، خدنا الكاساكي راني غاسل نص، ولا بشاميل تاعي بغيتها ثقيله شويه، نخليوها طيب، غادي نزيد عليها فلفل بحار، شويه ملح، لازم نحركو فيها ولا تلصق باش ما ديرناش هذوك لي بول. الفولي تاعنا راه يطيب يطيب بيان، ومن كل نحركو لا بشاميل. نديرو فلفل بحال وملح حتى نقلب لا بشاميل وريت نعملها قادر. فوالا سخيتها هكا ثقيله شويه، نديرو هاد الكوتي ونغطيوها. هاوليك البولي تاعنا، البولي اللي درنا هو اللي طاب، باش نديرو عليه لي زيتينا، هاولي تيفيدوس
ندير عليه السل. بعد ما غسلناه درنا لا كوكوط قلب كاع الماء تاعو، ما غليتوش ما درتلوش الماء، نحيتلو كاع دوك الماء. فوالا دوك نديرو هنايا الميلاج، نخليوه يطيب شويه، نخليوه يبرد باش ندير معاكم لاباط صابلي اللي درت. نوجدو المول تاعنا نخليوها طيب. تنقبد نسوفغ لاباط ناوك في الشيدا سميد الشطوح بعد ما خرجناها من الثلاجه. سحقت هذا المول، نتوما ديروا المول اللي حبيتو قيسوا عليها. عندك دوك نحط لاباط داخل المول. عمليك بعد ما حطيتها في المول، هاد الطرف ما نرميهمش، سحقتهم. لاباط ما عندهاش الخميره، خشينا شويه. هناك هاد لي كوتي سحقتهم، نزينو بها لاطاغ. نضغطو على لي كوتي. هناك نجيب فرشيطه نقبوها شويه ونزيد نحطها في الثلاجه حتى يبرد البولي تاعنا ولا صوص بشاميل اللي درنا اللي عندكم ان شاء الله. عمليك بعد ما درناها في الفريشيدير بردت شويه لاباط. عمليك ديروا لا صوص بشاميل فوق لاباط تاعنا، درناها خشينا شويه. عمليك بعد ما تنرى دخلوا فريشيدير صنوط الشطوح لاباط تاعي اللي كيخدموا شطوح البطاطا. قليت درت شويه بطاطا قليتها، ديرو هكا. بعد ما كملنا البطاطا هاوليك لافارس اللي درنا بليزيبينا مع البولي، يعني ريحه ما شاء الله. الا قعدت لكم لافارس تحطوها في البواطه ولا ديروا ليمون صغار. هاوليك بعد ما كملنا لافارس نديرو لا بشاميل فوق. هناك بعد ما كملنا لا بشاميل الفور شعلتو ديجا او سخون، نديرو 180 درجه نخليوها 20 دقيقه حتى نشوفو كاع ولاو دوغي هكذايا. صغليتو شعلوا الفوق. الا شنا 20 مينوت مازال ما طابتش نزيدو حتى نشوفو ليتو هادو ما ولاو دوغي. هاوليك قعدت لي شويه لاباط شويه لاباط كان تشبح لاباط سخمات زينه كي. الا ما قعدتش لاباط نورمال تقدروا تحطوها في الفور بلا ما ديروا الخيوط هذوما. فوالا الا قعدت شويه لاباط ما نخسروهاش، نزينوا بها بطاطنا. ما نديروش بيض ولا باسكو هذه لاباط صابلي تولي دوغي. هاك هاد انا اسمها لا طاغ مثوجد ثورة تنرى الفور شعله في حما 180 درجه تنجي 20 دقيقه من ولا ثوغال دوغي سي بون مو ثوغال راه دوغي تنجس لرنوح المد 25 نا 30 مينوت. هاوليك خواتاتي نحطوها دوكا في الفور كما قلت لكم. الفور ديجا مشعول او سخون، حطوا لا طاغ تاعنا ولا عندكم ان شاء الله. ثاني اسمه غندغوك مثك يثبا لا كيش اللي خدم سفيد ستوك البلون بولي ان شاء الله راكم تعجب. خواتاتي ولينا عندكم بعد ما كملنا طياب تاع لا كيش اللي دارنا بلي سيبينا بالسلق وبلون بولي ان شاء الله تعجبكم. جربوها كاع في دياركم. هاوليك طعنا هنايا لاباغ. خواتاتي واش نقول لكم نيزيتي با ابونا ماشين بور لا بروشين غوسيت. السلام عليكم.